مالو هذا عايش بالبسطيلات، يدير ال goûter بال pistache واللوز، ولا غادي يلعب لنا مع الريال مدريد؟ السلام عليكم. السلام ورحمة. شحال هذا الحولي الصغير هذا؟ هذا الصغير 5000 درهم. 5000 درهم. 5000 درهم. وهذا واقيلا ما فيه حتى الدواره. والله عطا الله. واش هذا اخر ثمن هذا؟ هذا هو الثمن الاخر. وهذا 5000 درهم راه بزاف. شحال هذا الخير هذا؟ الحيرة هو 16000 درهم. 16000 درهم. مليون ونص و120 الف. مالو هذا عايش بالبسطيلات، يدير ال goûter بال pistache واللوز، ولا غادي يلعب لنا مع الريال مدريد؟ هادشي اللي عطا الله. هو بزاف هذا الشيء، بزاف بزاف. الا مشيتي للسوق ولقيتي بحال هذا كيسوى مليون ولا مليون ونص، رانا كيما قدام الشناق واما قدام واحد داير الاشهار وندور مع مول الاشهار وكيزيد عليك في الثمن، لانه هاد الاثمنه هذه في الحقيقة اللي قلنا لكم راه غير معقولة وما كايناش في الواقع. ودابا غادي نرجعوا غادي نعرفوا الثمن الحقيقي ديال هذا الخير هذا. شحال الثمن الحقيقي؟ الثمن الحقيقي هذا السي الحاج عطاونا فيه 130، والثمن الاخر اللي بغيتي انت نخليه لك.